عليكم شباب، رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم رايح أعرفكم على أفخم أنواع السيارات، والأولى اللي هي هاي، والثانية اللي هي غاد. وراح أورجيكم وين يوجد هذول المحلات. أول مكان اللي هو هنا أنا جاي عنده ولقيت السيارة هاي. يا جماعة بهدولي مشهد عليكم بصور في مقطع. شو هالإزعاج؟ خلينا نطلع بس لقدام نمشي. أوف صار علي مخالفة يا جماعة. زي ما انتم شايفينها، أول مكان اللي هو هذا اللي أنا عنده، ووجدتكم أول سيارة. خلينا نروح. خلينا نروح قبل بدء المقطع لا تنسوا اللايك والاشتراك وارعشوا اشتراكات. نسيت اقول لكم او قلت لكم مهم او يا جماعة. زي ما انتم شايفين المكان الثاني اللي هو هذا. زي ما انتم شايفين هذا المكان الثاني، هذا هو شايفينه. ندعس اكس بنطلع. طبعا سامحوني في التصوير او الصوت مش واضح لكم، لان انا خربت الكاميرا تبعتي وبصور فيها، والميكروفون خرب يوم النحس. بدكم امشي في سلسلة كل اسبوع او كل جمعة بنزل لكم مقطع بمشي. طبعا خلينا نروح على المكان بسرعة. اوف اوف. طب يا جماعة أنا شايف السيارة هاي معدل عليها، يعني ما تقولون نجيبها. بجيب السيارة من غدا. شريتها 3 مليون. اسمع الصوت، اسمع الصوت، اسمع الصوت يا مدير. طبعا يا جماعة الكاميرا خربت. طبعا أنا مصور على تلفوني، يعني أنا مثبتة على الكرسي وأنا قاعدة أضبط نقولكم. يعني متعذب. يعني إذا بتشوفوا إذا أصواتي مش كويسة سامحوني. طبعا شايفين هذا المكان لونه أحمر، تدخل عليه بتظل داعس. أوف أوف. ما طلعنا شي، أما الأغلب بيكون نصف مهام. سيارة زي هاي سيارة ثانية ضخمة. المهم بتظل داعس وبتروح تطلع. أتحداك الشرطة، وأعمى شرطة في الكون أنا شفتها. أعمى شرطة، أعمى شرطة عن جد. بدي أورجيكم كمان لا شو اسمه. ثواني نروح الدار. طبعا أي شخصية بتقدر تسوي، مو شرط إنكم في الشخصية الثالثة. طبعا أنا مسوي الشخصية الثالثة لأن شو اسمه الشخصية الثالثة لأن أنا شاري السيارة هاي ومحدثها. بس بورجيكم بتطلع لكم سيارة زي هاي مرات، بيطلع لكم سيارة حمراء لامبورجيني، بس مش نوع هذا. المهم بيطلع لكم يعني أشياء. بيطلع لكم سيارة ذبين. المهم كلهم سبورت وبجنن. خلنا نروح ندخل هان. صاري وين والله يا جماعة مشيت عليكم، وصلوني بدي أدخل. هون يلا دوري. بورجيكم أول رقم واللي هو ها، اللي هو أوريكم إياه، اللي هو 1 3 9 8 2 7 8 3 5. الحين خلينا أوريكم. زي ما انتم شايفين سيارة مشطبة مربع. خلينا ندعس. رجعت 100 زي ما انتم شايفين. أوريكم بس هاي زي ما انتم شايفين. الحين خلينا أوريكم طبعا أنا ماسك التلفون
طبعا أعطيت أخوي يصور. بدي أنزلكوا دراجة. صور تلفون. صور على الرقم 11/1 3 9 7 6 2 5 8. وارجعهم الرقم منيح. أيوه 1 3 9 7 6 2 5 3 8. أوريكم عشان نتأكد. زي ما انتم شايفين نصور الشاشة. هاي الدراجة نزلت. وبدكم كمان دراجة عشان تكونوا مصدقين. نقرب شوي. التلفون مش واضح. أيوه ندعس على النجمة. ندعس مربع. وين نزلت الدراجة مدير؟ خلنا ننزلكم دراجة ثانية. وين بنزل يا جماعة؟ والله ماني عارف. حتى أنا أوريكم. ها طبعا أخوي تعب وقعد. مربع. أوريكم إنه بنزل. هاي زي ما انتم شايفين. ها عطوا. ها مربع. طبعا يا جماعة أنا مو عارف أصور مربع. زي ما انتم شايفين طلعوه. هاي نزل. خلنا نركب السيارة ونروح. ولهون بنكون وصلنا لنهاية المقطع. اسمع الصوت. لهون بنكون وصلنا لنهاية المقطع. أتمنى المقطع عجبكم. لا تنسوا اللايك والاشتراك. ويلا مع السلامة.